سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل bien، صحة تاعكم تكون لاباس. كما تشوفوا في هاد la vidéo اليوم، la vidéo تاع اليوم كان تشوفوا عندنا journée libre ما قريناش فيها، ايا مع كانت المطر وكاع اسمها ما خرجناش، اسمها غير في la chambre. ايا ولينا دورناها، نيتواينا كاع la chambre وبدلناها والحالة. دوكا تشوفوا كيفاه واش درنا. قبل ما نبداو la vidéo، bien sûr ما تنساوش ديروا les abonnés اللي ما كنتش دايرين les abonnés. اللي راكم تشوفوا في les vidéos ما كنتش دايرين les abonnés، واش راكم تسناو؟ ديروا لي دوكا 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 abonner باش يلحقكم كل جديد نحطو، وتاني ديروا les j'aime وخلوا لي commentaire شباب هكا باش نزيدكم فيديوهات اخرين. وهذا ما كان. كما قلت لكم كانت المطر والشتاء والحالة، l'essentiel هذا وين يعني الحمد لله خير من الشمس وسخانه وكاع، mais والله ما خلتنا كاع نخرجوا بكم لل resto، ما قدرناش نروحو tellement ما حبست دقيقة ما كانش. mais شوفوا المنظر كيفاه ولات la cité وكاع، surtout مع الخضوريه وكاع، يعني ما شاء الله. شوفوا هنا انا وصاحبتي، باش ما نكذبش عليكم ونقول لكم باللي نوضنا بكري وسقهوينا ومنا، نوضنا على 11 قسمه، نوضنا يعني غسلنا وكاع سقمنا رواحتينا، هبطنا لل resto، كانت déjà لحقت 12 وهبطنا لل resto باش نتغداو. ايا هنا كنت عجبكم كي يعجبني المنظر ايا نحب غير نصور هكا، surtout مع الخضوريه وكاع، surtout هنا قدام ال pavillon تاعنا هنا وين كاين الخضوريه وكاع، شحال تعجبني نصور هنا. l'essentiel راني صورت لكم كاع الحالة و presque على بالكم la vidéo هذه presque راني صورت لكم كاع la cité تاعنا كيفاه دايرة هنا في ال resto. يعني اللي حابين بالك لعل وعسى كاينين اللي حابين يجيو يقراو هنا العام الجاي ولا. هنا شوفوا واش مدولنا. يعني شوفوا، قلت لكم déjà ونعاودها لكم، la cité تاعنا صغيرة والماكله تاعها مليحه، يعني تتكل. اسمها من ذاك برك تنفح لنا نطيبو في la chambre، à part ça الماكلة تاعهم مليحة ونقيه وقاع. المهم هنا بعد ما كملنا تغدينا، bien sûr هنا directement هربه هربه، على بالكم هربه من la chambre لل resto، من ال resto directement la chambre. هنا بعد ما ولينا شوفوا la chambre كيفاه كانت. شوفوا هنا قلت لصاحبتي، قالت لي تصوري directement هكا، قلت لها والو خليها هكا، نصورها كيما راهي باش تبان كيفاه نرجعوها. شوفوا هنا كنت قلت لكم déjà بلي مازال لي واحد هكا العفايس ما جبتهمش من الدار، كيما هادوك اللي يديروا فيهم المكياج وكاع، يسما ينظموا بيهم وكاع. ايا ما جبتهمش، على بالكم راني حاسه حاله مخلطه. ايا قلنا زعما يامات هكا ونروحو انا وصاحبتي نشريو كيما اللي شريتها العام اللي فات، كنت وريتها لكم déjà. ما على باليش مازال ما شريناش، بالكم رانا غير ناجلو في الوسمو في même هكا الدراوات اللي قلت لكم راح نشروهم وكاع، شرينا والو، مازال على بالكم رانا غير ناجلو. شوفوا هنا اول حاجة درناها دورنا السراير كما تشوفوا، درناهم هكا مع بعض و هذا ما كان. انا شوفوا درناهم هكا مع بعض parce que بانت بلي هكا تجي خير. شوفوا هنا صاحبتي ما عندناش brume هذوك، ما قلت لكم مازال ما شريناش les brumes هذوك تاع اسمو تاع كيف يسموهم تاع القش. المهم ايا قالت لي صاحبتي، قالت لي هاتي هنا قرعه تاع الريحة، هي كملتها لي على الزوره هذيك، قالت لك والو المهم تخرج فيها ريحه شابه ما يهمناش حنا. ايا المهم قلت لكم كملت لنا قرعه تاع الريحة على جال الزوره، mais bon كيما قالتهاش هي، المهم الريحة الشابة وخلاص. قسمه نشريو les brumes وكاع، malgré والله غير لقيناه واحد الخطرة هاد الايامات، لقينا واحد الريحة ما على باليش، والله ما نكذب عليكم ما قريت تاع واش، mais l'essentiel فتحتها وشميتها وخلاص عجبتني، ومازال ما شريناش bien sûr comme toujours. المهم هنا كان عندنا دبدوب صغير تاعي انا ديتو للدار ما فيهاش. اي كان عندنا دبدوب صغير كنا حاطينه زعما هنايا، من بعد ولينا عاودنا قلبنا الحالة كاع، يسما كلي ما درنا والو. شوفوا هنا نحينا كاع القش، عاودنا طبقناه ونحينا كاع شغل الحوايج اللي ما نسحقوهمش نحيناهم وكاع، وهذا ما كان. هنا شوفوا كنا البارح من داك ماما كيقولوا، المهم كنا خرجنا شرينا شيفلور وشرينا طوماطيش وشرينا بطاطا، l'essentiel شرينا هاد العفايس. ايوا كيما راكم تشوفوا، شوفوا هنا هكا، ومن بعد وليت بدلت لهم كاع الديكور تاعهم، ما عجبونيش هكا. وزيد كنا ناويين نشريو les porte-manger دوك الصغار parce que ما عجبوناش دوك الكبار حاكمين بزاف بلاصة. شوفوا هنا كيف كنت حاطتهم في الارض، كانوا هكا فوق بعضاهم والحالة مرونة. ايا من بعد درت لهم هاد les étagères هادو، شغل l'essentiel سلكنا رواحتينا وخلاص. المهم باش تنظم شوية الحالة. وشوفوا هنا بعد ما سقمناها وكاع، ها كما راكم تشوفوا، يعني ماشي سقمنا سقمنا سقمنا، parce que على بالكم شوفوا انا وصاحبتي نسقموا الحالة كاع، هي ساعة ساعة، بالكم مش معناتها ساعة ساعة، ال maximum 2 سوايع تولي الحالة كيما كانت ما فيهاش. بعدها هنا العشيه شوية جوية 5 هكاك ولا، عبالكم بلي هنا شغل حنا عندنا في la cité ما يجيش الماء هكا H24، يجي الصباح عاد 8 9، ساعة ساعتين يعاود يروح، ويجي ثاني في الليل جوايه 5 جوايه 6 هكاك يجي حتى جوايه 9 ولا باش يروح. المهم هنا خرج درت لكم وريت لكم المنظر برا. كيما قلت لكم انا في الشتا يعجبني المنظر بزاف تاع la cité تاعنا، parce que فيها الخضوريه وكاع. ايا هنا bien sûr كانوا عندي ماعن، bien sûr لازم نغسلهم، parce que قلت لكم الصباح ما كانش الماء، alors احتاج الماء باش غسلتهم يعني. المهم هنا بعد ما غسلتهم وكملتهم، يا درا يا درا يا درا المنظر، على ما كاينش حاجة تفرح طفل اكثر من هذا المنظر. المهم هو على بالكم ثم يعاود يولي. ايا هنا عمرت القراع هذو تاع الماء وكاع. ايا من بعد هنا هزيت هذيك تاع الشيفلور. شوفوا كنا حابين نديرو حاجه، ايا من بعد ولينا دورنا حاجة خلاف، parce que شغل حاجة خفيفة برك باش نسكتو الجوع برك وخلاص، ماشي زعما باش نشبعو ولا، parce que على بالي بلي 2 سوايع هكاك نروحو نجيبو العشاء. ايا رجعت الماعن هذوك لبلايصهم. بعدها هنا على بالكم انا ال camping تاعي خسر ولا ما باش كيف تسموه، تلف ولا ما باليش، يبقى جبنا résistance هذا. على بالكم شوفوا يا عبالكم كي تكونوا موالفين ال camping وبعد توليو la résistance، عبالكم يجي يطيب لكم الحاجة حتى mais normal، يعني خير من والو وخلاص. وهذا مكان هنا درت قلت لكم الحبات هذوك تاع الشيفلور. هي من بعد نديرهم نقول صاحبتي خلاص طابو، بعد حتى نجي نحيهم نولي نقول ça y est ça y est، نزيد لهم شوية برك. اي المهم جيت نطيبهم حتى. المهم قلت لكم هنا كنا حابين نديرو حاجه، ايا من بعد بدلناها حاجة خلاف كاع. هنا كان عندنا الفرماجات هذو، باش ما نكذبش عليكم جبناهم من الغدا من ال resto، ايا درناهم الشيفلور هذاك. باش نقول لكم كنا ناويين نديرو شيفلور بالبيض والحاله، ايا بعدا ولينا تفكرنا بلي ما شريناش البيض، وزيد البيض راه غالي، 25,000، 25 100 للبيضه. يا خوتي شو ولا هذا، شو ولا هذا، الزوالي ما يعيش ولا كيفاه؟ شو ولا هذه 25 100 للبيضه؟ المهم حاجة خفيفة برك باش نسكتو بها الجوع وصاي. بعد تشوفوا واش مدولنا لوسمو العشاء. شوفوا للامانة انا ما نحبش طعام نهائيا، ما نحبوش، mais الطعام تاعهم بزاف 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 بنين. هنا صاحبتي كانت جاعت déjà حطت تاكل، انا ça y est تقهمت من هذيك من واش كليت يعني. وهذا ما كان على كثرت عليكم بزاف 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 الهضره، mais الله غالب هذه هي انا، لازم توالفوني هكا. المهم اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner، و surtout surtout abonner وفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد. ودوكا ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في روحتكم بزاف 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 بزاف، ونحبكم ثاني بزاف. وهذا ما كان، bye bye.